أكثرها عبارة عن شراب سيروب زين للسعال أو لبعض الحالات المرضية زين. طيب ذن من جاي مباعا بأي صورة بأي حق مثلا الصيدلي يصرفها بدون وصفة، وبالتالي تؤدي إلى ذهاب العقل، وتؤدي يقول لك هذه شيشة لا تشربها كاملة كأنما أنت زين. وراح نشوف الصور محمد، نشوف الصور دكتور، هذه الصور صور الشرابات هاي جزء منها، يعني هذني مخدرات، ذني شرابات لكنها مخدرات. وكم واحد ألقوا عليه القبض مع يعني كريستال وغيرها وأيضا هاي موجودة هذه المواد أو هذه العلاجات. طيب بأي حق الصيدلي أو الصيدلانية ينطوهن ذني؟ طبعا إذا تكلمنا عن الأدوية المخدرة، نعم. الأدوية المخدرة نعم. معرفة أنه أي دواء ممكن أنه يحدث بإدمان ويؤثر على القابلية العقلية والنفسية للشخص. هذه المواد متعددة وهي مجرودة ومعروفة لدى الصيادلة، لا تصرف إلا حسب ضوابط دقيقة، ويجب أنه تكون تحت الرقابة وتحت المتابعة من قبل الجهات المعنية بهذا الموضوع. من يراقب هذا الموضوع؟ المفروض هو وزارة الصحة، عندهم دائرة التفتيش موجودة، إضافة إلى الجهات الأمنية الأخرى مثل الأمن الوطني لهم دور في هذا الموضوع. حقيقة هذه المواد موجودة، وهذه المواد تستخدم مثلا شراب البلموكاداين، هو بيكوداين هذا، نعم. ويستخدم لتهبيط السعال الجاف، لكنه سوء الاستخدام به حقيقة هو أنه لما يستخدم بكمية كبيرة ممكن يؤدي إلى أنه إحداث اضطراب أو إحداث إدمان عليه أو إحداث اضطراب بالقابلية العقلية والنفسية للمتناول إليه. أكو كثير من المواد الأدوية والمواد الطبية، وهذه تصرف حسب ضوابط وحسب أنظمة معينة، وأنا قلت لك أنه الصيدلي يجب أنه يعمل وفق القوانين والأنظمة المعمول بها في الدولة. هاي المفروض. المشكلة الأساسية هو الفلتان اللي دا يصير، انه عدد الصيدليات الكبير جدا، والجهات الرقابيه اذا كانت نقابه الصيادله او كانت دائره المفتش العام في وزاره الصحه، اعدادهم خجوله جدا، لا تستطيع انه تغطي جميع الصيدليات والاشراف عليها، بل